من اغبى القرارات اللي بنعملها لما بنيجي نرتبط مش ان احنا ارتبطنا في حد ذاته، مش ان اختيارك غلط، مش ان اختيارك مش مناسب. الاغبى على الاطلاق ان انت دخلت في ريليشن او في علاقه عشان نفسك تعيش مشاعر معينه، بترتبط بشخص ولا متوافق معاك اجتماعيا، ثقافيا، على كل المستويات، واحيانا بيكون بس عشان بيشبع فيك احساس بالونس، احساس بالامان، بحس ان انا ممكن اكمل مع الحد ده، هيشبع لي حاجه معينه، هيهتم بيا، بيعرف ياخد باله، بيحبني، فاقوله ماله، طب ما اجرب. مشاعر الناس مش لعبه، هو مش فرط تجارب عشان تجربي فيه، عشان تقولي اما اشوف يمكن بعدين احبه. الحب شراره، لو ما حصلتش من اول مره ما حصلتش. حتى بعدين حسيت ان انا عندي فضول تجاه الشخص اللي قدامي، عايزه اعرفه، حاسه ان في ألفة بيني وبينه، ود ينفع اكمل معاه. مش برتبط عشان انا عايزه اعيش مشاعر معينه، وايا كان اللي هيلبي لي الاحتياجات دي او المشاعر دي هكمل معاه، حتى لو هو مش مناسب ليا، حتى لو هاذي شخص تاني عشان هو بيحبني وانا مش مقدره الحب ده، عشان بنستخسر الحب ده يروح على الارض فبنكمل، بدل ما نقول له انت زي اخويا، احنا صحاب، او انت زي اختي، احنا مجرد صحاب، بنقول طب ما نجرب، مش يمكن احبها بعدين، طب مش يمكن احبه بعدين. الحب حضرتك مش زي الدواء، ما بتسقيش بالمعلقه، يعني ما ينفعش تقولي لا طب انا لما اخد معلقتين كده على الريق هحبه، هخف من العلاقه القديمه اللي تعبتني، هنسى بيه فلان، هنسى بيها فلانه، هغيظها او هغيظه. ده مش صح. ارتبطوا، كملوا في علاقه لما تحسوا فعلا ان انتوا عايزين تكملوا مع الحد ده، الحد ده ملي عينك وقلبك ودماغك، عشان مش كل حاجه قلبنا بيختارها بتبقى صح. حكم شويه عقلك وحكم ضميرك. العلاقات مش بس حب ولفلفه ومشاعر سو كيوت وهدايا وقالوا انت عامله ايه، لا، العلاقات عشان لما اقع الاقي الايد اللي تسندني، لما ابقى في مشكله الاقي الكتف اللي بيسند، يبقى عندي اي حاجه عملتها انجاز في حياتي يبقى ده اول حد انا بجري عليه عشان افرحه، عشان عارفه او متاكد ان الحد ده هيفرح لفرحي، هيكون سبورت ليا، داعم ليا، مش عشان حاجات معينه بس. فالعلاقات اكبر واوسع واعمق بكتير من نظرتك المحدوده في ان انت ترتبط بحد عشان تغيظ فلانه، او ترتبطي بحد عشان تغيظي فلان، او عشان انت حاسه شويه مشاعر. جو الشتاء مش عايزاه يعدي كده من غير لفلفه وفيلينج، عيد الحب داخل علينا، فما ينفعش ادخل عيد الحب من غير بني ادم في حياتي. فالحب مش محتاج عيد، العيد الحقيقي انك تلاقي الحد الونس، السند اللي ينفع تكملي بيه، مش اللي تفرحي معاه يوم عيد الحب وتاني يوم تنامي معيطه ودموعك على خدك عشان هو لا فاهمك ولا انت فاهماه. نسرين العمري.